بص استاذ مؤمن، عايز عروسه المولد جبت لك عرايس المولد. شايفه الجمال، شايفه الحلاوه، ده مقامك بقى دي العروس يعني، ده مقامك بجد والله. عارفين عمل ايه؟ قلت يا له بنتي انا جاي اديكي حاجه، ليه عمل ايه وما عملش ايه وليه اللي حصل؟ ليه؟ ما تتكلميش على اللي عمل وسوى. طيب خلينا في اللي احنا فيه. لا عمل خلينا ايه؟ في كان اللي احنا فيه. طيب بجد خلينا والله في اللي إحنا فيه. كنت غلطان ولا ما طيب، كنتش كل سنة غلطان؟ وانت طيب. وانت طيب كنت امسكي غلطان يا ولا ما بنتي. كنتش غلطان؟ امسكي. اهو تقيل عليا. تقيلة ايه ولا هلا؟ لا هو خفيف. ولا هلا. طب انت اهي يا بنتي خلينا في اللي احنا فيه. حابه تحكي مشكله وانا بديكي حاجه حلوه، ما خلاص. اهي دي عروسه المولد دي، وفي هنا عروسه صغيره ودي صغيره العسل دي، وفي بقى حلاوه المولد دي. حاولت ايه؟ حواله. انت قلت ايه؟ مولدي بس خلاص. بقول لك حلاوه تقول لي حواله. حواله حلو ايه؟ حلو بجد. تصدقي بالله لو كان في اكبر من كده كنت جبتهولك. بطل الكلام ده عشان انا في والله الشارع. العظيم والله العظيم كان معايا اصحابي ايه ده؟ اللي هو ايه ده انت هتجيب كل ده؟ ايوه قول صحابك قالوا لك ايه؟ لا والله. قول لهم صاحبك قال لك ايه؟ صاحبه ولا ايه؟ قال له ايه؟ جيب لها بوكي ورد وفي واحده سمسميه وفوليه. بص والله هو مش عايز اقول عشان ملوش بقى. انت عمال تعمل حب؟ حب ليه؟ طب اقول لهم بقى انت عملت ايه في الاول؟ يا بنتي تقول لهم ليه؟ كنت غلطان ولا ما كنتش غلطان؟ كنتش غلطان. مش وقته. يعني اختي مي اللولي كانت بتبان. اللولي امسكي اللولي عارفين عمل يا ايه؟ بنتي كان عمل مسافر إيه؟ الساحل. ده. كان مسافر الساحل وراح باعت لي عروسه المولد مع اوبر، حتى هو ما شافهاش. قلت له هو انت بتعمل اللي هو انت عملت اللي عليك وخلاص؟ قلت له والله ما هستلمها. سيبيني اتكلم. هي كلمتني قالت لي ايه ده عروسه المولد فين والكلام ده كله. قلت لها معلش حقك علشان انا مسافر هجيلك لحد البيت. تمام استني بس. تمام والله العظيم نقيت برده بوكس زي ده بس ما كانش طبعا زي ده طبعا. والكلام ده كله اتفقت مع الراجل وبعت له الرقم يوديه لحد البيت. الاوبر اتحرك كده بالكلام تقول لها مش هستلم حاجه. ايوه عشان انت ما قدرتنيش. المفروض تيجي تديها لي. قلت لها حقك عليا ومفيش اصلا مفيش اي حاجه خالص. وزي ما انتم شايفين ما جبتش حاجه خالص. يلا يا عم. يعني الاول ما كنتش غلطان؟ يا بنتي خلينا في العرايس دي ماشي. بس كده. ايه ده بقى؟ ايه ده؟ ايه ده يعني ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ ايه ده؟ مش فاهمه ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ دي اللي انت جايبها لي؟ لا انا اللي جايبها لك. خد يا مؤمن. كل سنه وانت طيب بجد والنبي. احلى مولدي عليك. مولدي احلى حلاوه المولد. ايه ده؟ طب انت بتاكل ليه يعني؟ المصحف ده بعمل تيست عشان لو حاجه وحشه ارجعها. ده المفروض انا اللي اعمل كده. بصوا يا جماعه عروسه المولد. لا والله وريته عروسه اقسم بالله. قلت له يعني انت ازاي ما جبتليش العروسه دي؟ شاف العروسه قال لي منك لله شكلها يخوف. ده مقامك. ده مقام الزوزه. يعني انت اجيب لك حاجه اي كلام. اقسم بالله يا جماعه انا مزعلاه. يعني انت لا بتكلم ما تخلينيش اعيط قدام الناس عشان انا لسه مبطله عياط. تيجي تجيبي لي حاجه بتجيبي لي اي حاجه اي كلام؟ لا طبعا تتعبي نفسك وتجيبي احسن حاجه. بجد والله. طبيعي لما اجي اجيب لك حاجه فطبيعي اجيب لك احسن حاجه. انت بقيت تعمل حب وانا حاسه انا اللي بارده. بس كده امسكي كده. حاسه ان انا بقيت انا اللي من طرف فكري معاهم شويه. اقسم بالله انا مزعلاه. تعالى اقول لهم بامانه. خد بقى شيل دي حطها فوق العربيه. ثواني. بصوا استنى اوريهم العروسه. انزل كده اوريهم عروسه. دي ام نضاره ودي برضو بنضاره. عايزين كشف نظر ولا ايه؟ ودي الكبيره. حطها بقى فوق. ارفع عشان مش هقدر. وربنا انا مش مزعله مؤمن. خلاص طيب. مش يا ابني مش هقول المشكله. كنا زعلانين يا بنتوا لازم تعرفين احنا زعلانين. قال لي انا مش طايقك. قلت له انا مش طايقك وايه تاني؟ اللي انا نزلتها ستوري واتس وانت ما خدتهاش عندك عشان عندك بنات خايفه يشوفوا الستوري. بحبك ومقاطع عليا انت. قاطع عليا وربنا خدتك ده لكسره. راح فين يعني؟ يوم على الخطيجه دي. قال لي انا مش طايقك وزعلان منك بس ما اقدرش ما اجيبهاش ليك. اسيبها زي ما هي عشان اول ما نتخانق تاخدها كده. لا عسل وربنا شكلها تحفه. المصحف يا جماعه الرجاله لما بتفكر كده تجيب حاجه حلوه انا مبسوط. انت مبسوط؟ لا عمال يقول لي بقى ايه تتخيلي دي عامله كام. انا مش فاهمه ازاي يقول لي كده. تتخيل عامله كام؟ وربنا لسه قايل لي المهم ما تكدبش. بصوا يا جماعه هتعمل سنين والله العظيم طول ما هي بتحلف عرفوا ان هي بتكذب. طب ما ده الطبيعي يعني. انا عمري حلفت وكنت صادقه.